مش قادر اتنفس. طلع. ما بدي. ماشي، وين رايح؟ حتطلع ولا لا؟ لو تضرب لبكرة ما راح اطلع لك اشي. طيب وهلا لشو هذا؟ تعال فرجيك. استنى شوي قبل ما تتهور، بدي احكي لك انا مش ضايل معي اشي، اعطيتك كل اللي عندي. احلف. حرام احلف، احنا بالحمام، احنا بالغرفة. حرام احلف، كنا بالحمام. انا بعرف ادافع عن نفسي على فكرة. اذا انت مش عارف تدافع عن نفسك من السوس، بدك تدافع عن نفسك مني؟